نمشي. يلا يلا ايه تاني يا جماعه اطلع. يلا نمشي. يلا نمشي. امشي يلا. استنى بس، اوعى بس يا كده. عم استنى عليه بقى، انت جاي لي يا عم تاني. أصرحك يا عم بس، استنى انا اصرحك ما بحاجه. تصرحنيش، مش اه عايز بس لا لا عينك مش عايز اصرحك انا بقى. عايز اقول لك بقى قول. كل دي كانت تجربه انسانيه، ايه وانتوا ناس محترمه جدا والله. محترمة مين يا عم؟ استنى بس، بدل استنى ما استنى والله أدور لك والله في عينك بقى. ريتاش معانا في فريق العمل والله. عمل ايه وزفت ايه؟ ريتاش هو معانا. ده عمل والله انتوا ناس محترمه عمل ايه جدا. ده؟ على قد ما انا والله بشوف ناس كتير بترفض وبتديني سجاير وباخد منها فلوس وحصلت كذا مره، الا انتوا والله ردة فعلكم جميله جدا. بص يا عم، كل دي كانت تصوير اصلا، والكاميرا في العربيه هناك يا بص كده، ده المصور بيشاور لك اهو. والله بص انا عايز اقول لك بس، عايز اعمل لكم دعايه، انتوا ناس محترمه تستاهلوا الدعايه، بس مش دعايه على السجاير يا جدعان. تعالوا اشتروا منهم، الناس دي بتبيع بسكوت، ايبان، بتبيع ايه، مناديل. اي حد يا جدعان عايز بسكوت مناديل يقابلهم صدفه مش صدفه يجي يشتروا من عندهم، لان هم ناس محترمه جدا.